سلام، اليوم كانت l'anniversaire تاعي وحبيت نديكم معايا كيفاش جوزتها. Bon, c'était prévu, c'est une surprise داروها لي les amis تاعي، بصح انا دائما نكتشفهم، دائما نفيق لهم. Alors انا كنت وصلت وفي ميزكم تفاهمنا على 12، mais finalement انا لحقت وهما مازال ما لحقوش، خلاوني نستنى. انا كنت نشكي لكم. جات بكري وهما واحد فيهم مازال ما جاش. Après بعد ما وصلوا حطينا الطابله، فرشنا، فطرنا، après درنا l'anniversaire. حبيت من هنا نقول لكم يعطيكم الصحة، الله يحفظكم، فرحتوني ولا ربي يخليكم ليا ان شاء الله. Thank you. حبكم. Joyeux anniversaire أنايا، joyeux anniversaire أنايا، joyeux anniversaire.